سلام سلام كما وعدكم كرات خطاتلتي تحنديكم أنا سلامي سبيري مسكن كما يسلام كتلو قعدتم بتسفاي حفتكم مربانا شير سبسكرايب لايك مقبا بيتسب تكونوا تحتنا إلاوكم بيتسوي يزغنكم كا هنا صريتوكم من تقضون تلي تاقيمة تحتنا إلا بوكم مبار لو معالتي بترقاقامي تقات من زلانا قريا إتا نقر كعنا أنا مسبون علي لي فلتن انت عينة تقوم خمزولون قداتو كان بعلي سويلة بقى زي توحد اللي نجر كجبرة سلا زي دلي وكعازي أمون كل نجر كسرح زي دلي كدخويني مثلني إذا كم زي نجرسي كامل كأخا كتجبرن كتوعلن تخيل موستي من الوقت تزاري بزا نجر زي أسي تقوم تهلي وقت كما قدات هلي وون كقدات أنت توكلا أنا بزهاوكون مخري أنا زين بعلي توحد اللين نابز نجار زي كتاعت واجن فقادنيا يكون كونيلا نخلي طوالع تزاري إذا نجار زي نوحيز أنيهم انتي إنو تقولوا خانا كله خين حد كن يقعد ممكن يكونوا نسخات كنت عينة وساني وسين كن ويكع تتقيم كنا له تخوين كنت عينة طلبة هنرخي كنا له كتكافلان بتحت النيلا وكن انبهاري إذا نجار زي بواسطة أبدوي لهم بمسنجر يرخبون بواسطة أبرخبنا يلوم صراحة إني نعم محاورة زي توي أبدل لخيه بإنترنت راح واي فاي هالخنبر سبن تمسي خبو أخت عابي بأخ أخت كيار زولو سبات انت عين صراحة يا حواتي إذا أنا قرزي أزبر هاللي أنا نخلي تقول عتروينا هاللي حانتي كيدمي 3 عامات يخون دويلات اللي إذا قلعة بقى بترقاقا من دويلات اللي أطولع تخونا نوع الخوزي أنا يتوحات اللي إذا نجار زي وش تزجبر بأبليكيشن وردو كسرح زي في الأب تخوينه منهم أي واحد اللي إذا نجار زي أنا أي كاروني ليا دحريو كتروا لي أي كالتن تيجي ما أنا وزسومنو زي حانت والعة أنا خعسوا كندي تتعي هذا والعسي 7 5 لوز تعالى ليش لا دسيلني أعلي لنا مالتيو أتيو زحفتي أنا سي صراحة مسمنات تحسكا سلازخونه مساي كتأسو سرح تخيلي دخي بإنترنت أبدل لخي عاد خوي نات ولا نخان إذا نجار زي بزح جيزي بترقاقامي قالي أن جنزو أنت لين كم زي حلف كتبت سمع نجار مبر طبقي لا سمعي فلدن طبقي له ميديا فيديو الصرح اللي سوونه يراخون تتقام سلازخونه ديو تقود سلازخونه ديو ويس حفيرو ديو اندعي إذا نجار زي كن بتترقاقامو زفت أمزله إن أحواتي معاري أنا حق خويني يسمعني أتنا نتقام لنا يلك نتن قلعتها تلك ما أنزل لهن كاباتنا يسكن وصعين خيل اللي يلكن تلك ما أنزل لهن عاقب لكن يدلي إذا قل عز دولت اللي هذا قرب بسومن زيا بولي فاتني مليسا انتي مسولف واو إذا نجار زي بزح جزء بترجعهم قيمة يلوز الزارف سبون أي سمعنان عفتوشتي محبرام من كنا تشلمنا خمزيلنا يوليهم جن حاسوتيو أبعد نزلوا 5,000 بر يبلوا مجمري أو سعود نزل لكن شحن 400 ريال يبلوا نمنتاي أفلا لا يجيروا مستحسوا حسوا نمنتاي أنا أقطعمي مس حدا تجراي زنبر كمزي زولوسي هو كتينا تأزخونو انتي مليسوا ميون عنا وتخزبولنا إلي خم على سيلقات أمي وأرنا يون 500 شح خفل كتأتي لهم يوم يدني واي نأخا 500 لهم قاوة لو سعد زلوا حموش إحنا 4 كاش إحنا العريم زولوان إليه واي الناس حيق ناس وإلنا حليفنا إزيك إدم عمتي وخم قال لنا علينا مسنبر مسكالي أي على الكل قنت بقي له ميديا صرح له يرانا استبها الحانت إيرتراوي تصريحات له قالي نتقام لينا تقاقي اللي خذوله بزح كومنتريه قالي كعان بتخكل قالي سخيو يرد حفتي لهم جيزي قاب زحري اياي فلتن إنا إذن قرزوي حدا مجمريا مدحانيت يوم ذلو خلقا مدحانيت أيقرمكم ذلو هو اندعي وانا محتتهم قنسي حكمنا تسعينس أي تمرمر كله رجيت أخذ لنا يمتى مدحانيتي لأنا ثم مدحانيت ذلع مجمريا كالاي كعانا أنا بجراشة يوحد اللي ناو تقوتي تكن سقع هذه تنزأ منها هنزلوا أقول عسي نمنتاي نبعل تقوتي خن نمنتاي انتن زتعرف حدش تقول عتأتو أنزل لهن
أبها اللي حنت تتقامي تتقيملي إلاتني هذا بقدامي زدولت لي أحواتي تطوب بلا زي أنا تخكل كويني يسمعني أنا جيجني أنت خوينا خانة نو تجاجي خب خمزي من قد زي تتقيمنا أنا يلكن مردات فيديو سرح لي أنت زي كوينو قدامات قالي أنت بلعنا زبلا حد حلف كتبلون أي سنة جن أنا بجرح شو نجارات زيت أو كبل تسفى يجبر أنا بنايب عليه من قدي حدا زي بالعواي بهال حدا زي بالعواي بهال لما جرشها قال بسعود زنبرات خمزي لا من تلا خمزي لا جنزبنا زوسد أي تسألنا جنزبنا زحزلنا زخبرنا زحبنا زي رخبنا نبت هابنا قرش خمزي لنا سيسألنا سلازي زن حواتي أبزا نجار زيا يدكن كسف سبا أبزلخنا قرش خنحسكن كتعابي هذا لكن نبر حدا خمزي بلنا يلكن قرش خن فحيت بلا بصرنا زي تفلت أبليكيشن ونايت توا نازي تفلت حدش زخنكن بأبليكيشن بمسنجر دويلهم صراحة إني أزبلوخن كن حدرا نابز صراحة زي كيتاتوا ناخاتكن صراحة زخون أيكونن صراحة ون بجرعش أيكونن إزي سبسب مأمن عن اليوم نهايمانتهم كل اليوم زي قرطا حازو قرطا قبروا لي إذا نجار زي تخكلن يخوينا أي سمعنن بفلاي عد عرم ننبر سبات ገንዘብና ንምስሓብ ዝጥቀምሉ ሜላ እምበር ምንም ጥቕሚ ዘለዎ ኮይኑ ኣነ ኣይስምዐንን እቲ ዝለኽዎ መድሓኒት እውን ጎዳእ እምበር ጠቓሚ ኮይኑ ኣይስምዐንን ጭራሽ ኣነ መድሓኒት ኢለ ዘይምለኸፍዎ ማለት እዩ ብኡ ገይሮም ገለ ዝገብሩለይ ዘለኹ መስለን እምበር ኣነ ሕማቕ ረዲእት ድየልኒ ኣይፈልጥን ግን ንምንታይ ተን ሓደሽቲ ቆልዑሲ እዛ ኣብዚ ሰሙን እዚ ዝደወለትለይ ባዕላ ደዊላ ክልተ መዓልቲ ዝኾነ ሓደ መዓልቲ ዘየልዓልክዋ በጃ ክደውልለይ እኺ ክነዕልል ገለ ኢላህኒ ኣብታ ካልአይቲ መዓልቲ በቃ ናብዚ ነገር እዙይ እስከይትኣቱ ቅርሺ ወንተ ደልየ ክሰድለዮም 1000 ቅርሺ ከፊለ ካብ ዝገርመኩም ዘቐልዓ 1000 ቅርሺ ከፊለ ኢላትኒ ብገርሃ ድሓር ከምታ ገይራ ተስሕባ ጠፊእዋ ማለት እዩ 1000 ቅርሺ ቀሊል ኣነ እውን ካኣቱ ዝብላ መሲልዋ 1000 ቅርሺ ቀሊል ኣይኮነን ፅባሕ 1000 ቅርሺ ኣይኮነን ሓንቲ ሪያል ዘክሰብ የለና ዓዲ ኸይድኪ ወይ ከዓ ካልአት ማለት እዩ ስለዚ ቅርሺ ካመይ ጌርና ንስሕበን ዝብል እምበር ካመይ ጌርና ጥዑይ ንመኽረን ጥዑይ ኣብ ጥዑይ ክነብራን ነስርሐን ዝብል ሰብ ንኣና የለን እዚ ክትሓስባ ዘለክን በዓልትኽን ጥንካሬኽን ሰሪሕኽን ባዕልኽን ዘዋፅእክን ነገር ደኣ ክትሰርሓለክን እምበር ኣይትፈልጣም ኣይትጥይቃኦም ሲ ብሽሑ ዝጅመር ብ2000 ዝጅመር እናበሉ ብቅርሽኽን ዝቕልዱ ሲ ንምንታይ ኣተን ብቕድሚት ንሕናስ ነግለ ጠይቕያ ይብልዎን ንሳን ደዊላ እንተጠይቐታ ከዓ ኣነስ ተጠቒሞልየ ትብላ እንታይ ኢኻ ተጠቒምኩሉ እንታይ ደኣ ቪድዮ ዘይሰርሓልና እንታይ ኢኻ ተጠቒምኩናሉ ስንገራና እዚ ንኣብነት ፖፖ መፅኡ ዝቐረባ ግዜ ሰሚዕናዮ ዓመቱ ዳ ይግበር እምበር ቀረባ ግዜ ቅድሚ 4 ወርሒ ቅድሚ 5 ወርሒ ሰሚዓ ንበለ ግን ኣያትኽወን ምክንያቱ ቢዚ ስለ ዝኾንኩ እምበር ጥቕሚ ሃልዎ ይሃልዎ ኣይፈልጥን ያው ግን ወርሒ ዝገበራ ቆልዑ ቅርሺ ውፂና ኢለናኒ እዚ ቅርሺ ውፂና ሽሕነ ገለን ዝኾን ያው ይሰራሕናሉን እምበር ዝሰርሐሉስ ክጥቀመሉ ይኽእል ያው ሰብ ተእቲኻ ንሱ $5 ንቅድሚት ይበካ ሕሳባ እቲኦም ግን ሰብ ተእቲኻ ክንዱዚ ትጥቀም ካይሎም 10 ቅርሺ ንቅድሚት ኣይኾን ካባኸኦም ዝስሕቡ እንታይ እዩ ዘለዎ ጥቕሚስ ሚዕታዊት ከይኮን ይቅርታ ግን ብተደጋጋሚ ኣሕዋትና ውሽጢ ይብላዓ ስለ ዘለዋ እዚ ነገር እዚ ብደንቢ ኣበርቲዕኩም ቪድዮ ሰሪሕኩም ዓገብ ክትብሉ ወይ ከዓ ጥቕሚ እንተሃልዩ ከዓ ብኸመይ መንገዲ ክተረድኡና ተስፋ ይገብር ብኻልእ ቪድዮ ስጋዓ ንረኸብ ሰሰናዩ ናይ ሎሚ ዝነበረትኒ ቪድዮ ነዚኣ ትመስል ግልፂ ዘይኮነልኩም ኣብ ኮመንት